تعمل ايه لو اكتشفت فجأة وانت سايق ان فرامل العربية عطلت؟ اول حاجه لازم تحافظ على هدوءك عشان تعرف تتصرف، وابدا انك تحذر كل اللي حواليك عن طريق انك تشغل زرار الانتظار، وكمان دوس على كلاكس العربيه بشكل مستمر عشان تلفت نظر العربيات اللي حواليك انهم يبداوا يخلوا الطريق ليك. تاني حاجه ابدا في انك تستخدم فرامل اليد. هي طبعا ما بيبقاش عندها القوه الكبيره انها توقف العربيه، لكن هتساعد بشكل كبير جدا في انها تبطئها، لكن خلي بالك لازم تستخدمها بشكل بطيء وبحذر، لانك لو رفعت فرامل اليد بسرعه ده ممكن يخليك تفقد السيطره على العربيه. تالت حاجه لو العربيه بتاعتك مانوال حاول انك تنزل السرعه بتاعتك، لان ده بيقلل من سرعه العربيه، لكن برضو خلي بالك لازم تنزل السرعه واحده واحده، لان لو نزلتها مره واحده برضو هتفقد السيطره على العربيه. ولو كنت بتسوق عربيه اوتوماتيك فحاول انك تخلي ناقل الحركه على وضع التريكترونيك، وده بيخليك تتجاوز النظام الاوتوماتيك وتختار انت المستوى اللي عايزه. وبرضو بشكل بطيء حاول انك ترجع للمستوى الاول، وخلي بالك حاول دايما تكون بتدوس على الفرامل الاساسيه، يمكن في اي وقت من الاوقات يستجيب معاك، وهي محاوله تستحق التجربه. رابع حاجه ابدا بقى تخلي العربيه تحتك باي شيء قدر الامكان. خلينا نتفق الاول ان حياتك في الوقت ده اهم من اي حاجه، يعني اهم من العربيه، فابدا فورا لو كان الطريق قدامك فاضي في انك تسوق بشكل مش مستقيم. وحاول كمان انك تدور على اكتر مكان فيه احتكاك زي الاراضي الزراعيه او الاماكن اللي بيبقى فيها تراب او رمل، وده عشان كتر احتكاك اطارات العربيه في الارض بيسبب بطئها. وممكن كمان تحاول تسوق عكس الحواجز اللي بتكون موجوده في الطريق، وتحاول انك تخبط فيها بشكل بسيط، ده برضو هيساعدك انك تبقى ابطأ. دلوقتي بقى حاول انك تدور على اي مكان عالي، اطلع كوبري مثلا او ادخل ارض زراعيه او شوف مكان فيه رمل كتير. على فكره في دول كتير بتستخدم فكره نظام المكان المخصص للمواقف اللي زي دي، واللي بيكون مكان كله رمل بيبقى موجود على الطرق السريعه، عشان لو عربيه فقدت السيطره تقدر انها تدخل فيه ويقف فورا. ودي حاجه مهمه جدا يا ريت الدول كلها تنفذها. وفي الاخر قبل ما تبدا كل الخطوات دي من الافضل ليك انك تتصل بالشرطه عشان تقدر تساعدك.